عطاوني كاع. السلام عليكم ورحمة الله. وادي زم الشهيدة باقا شهيدة. تيقطروا ليها مسكينه في الانعاش. اسمع، ايامات الحفلة ديال اخر السنة، ماشي ديال اخر الزمن، يا اخر السنة توزعوا لنا المقررات ديال السنة القادمة والكتب المفيدة ومنجي الطلاب. في ديك الساعة شكون اللي عرف جبران خليل جبران؟ جبران خليل جبران. انا عقل كانوا عطاوني الاجنحة المتكسره. قصص والروايات. وديال الروايات. ديال دامون ودخان. الله الله، توفيق الحكيم، اللهم بارك، الفاروطي. La planète des singes. oui، والعقاد تا هو. العقاد محمود عباس. ايوا. احنا غادي نودعوا الساحة التعليمية بخضراء، راه دايرين لنا واحد الحفل تكريم اليوم. اليوم الوداع، كملنا معاهم 35 عام، كملنا 63 عام ديال بن كيران. ها هي دوزنا بغديده وتنغدا يوم القيامة بن كيران، لا 3 سنين اللي طحنتينا فيها ما نسمحوا لك والو. وانتوما راكم قاومتوا تا خرجتوا. ووري دابا اللي واخدين المشعل منكم فينا هما. مشاكن مالين الماستر والدكتوراه. حنا الاغلبية عندنا راه خدم مع بالبكالوريا. كانت الجوده. وني نضا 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 المليح. المليح اخويا المليح، اللهم بارك وزيد في ذلك. تمام بالك. القراية قال لك الشهادة ديال 70 ماشي بحال البكالوريا تاع الدرك. يا سي. راه تعادل. oui. وحسن كاع. تلميذ في الشهادة ديال السبعينات والستينات راه تبارك الله دكتور. تصور الاساتذة اللي قريتي عليهم معلمين ما كانوا كلهم سبحان الله من حملات القران. سبحان الله، كانوا سياه كاينه. من كاينه. الجامع جابوه حتى هو مربي ومعلم. حضرت لهم السي في القسم ديالنا، جابوهم اللور وحطوهم السي تيعلموا فيهم، تيديروا لهم من التكوين. هيا الفقهاء سيادنا. ادوا الرسالة ودخلوا. وخرجوا من الجيد ديال الله التلميذ. الله يعمر دار. علاش؟ القراية والعقيده. وعلاش؟ هما فرطوش في الاصول لان هذاك الشيء الاصول اللي كاين. ديالنا هي ديك اللسان العربي. العلم العلم العلم. دعوة الإسلام إلى العلم. اللسان ديال العلوم كلها. حفظوا هي لهم العربيه. وحفظوها بالقران، القران حفظ لهم هذيك اللغة ديالهم، تبارك الله. واحد اليوم ما يعرفش يدير يصوغ حتى جملة مفيده. والو والو والو، مساكن. ونعقل على الشعب. طلب ما يكتبوش بيدو. نعقل على الشعب. مسكين الله يذكره بخير، كان حسن الثاني. استاذ ديال العربيه. مالو مسكين؟ هذاك اش وقع لي معاه؟ Troisième année. سي الشعلة. Voilà. استاذ الشعلة. انا شنو هو، عندنا امتحان و l'oral، تتنوض عندو تيبقى يعرض لك الاسئلة وتدي معك الدفتر. اسمعني. واخا انا قلت صافي الدفتر عندي واحد شي دروس ما نديرش ناقص. ال représentation مزيان. ناقص. ولا من جهة الحفاظه وداك الشيء. ما كاينش، ما تنتواطرش. علاش عندي الاشكال في la représentation ديال الدفتر. اش درت؟ شديت الدفتر دي، خليت المساحة ديال الدروس كاملين اللي دايزين. اللهم بارك. وخديت كما تتقولوا ال section الاخرى. نقلتها. انا خويا دور، الله يرحم الوالدين. ديتها صوبتها كذا كذا. نضيتيها. المهم جات نوبتي نقول السلام عليكم السلام، وانا كنت من الاولين على من المتفوقين. قال لي انا شفت واش هادشي هذا فين هو؟ حنا غنكتبوه دابا، قول لي. لا لا، قلت له درها وقع لك الدفتر وقع الوقت كان تيجفف. مشى الدفايتير. الله الله. رانا جديد هنا فين وصل، ولكن représentation. المليح المليح الشيء المليح. اش دار هو؟ واش دار؟ بدا ليا من الاول كيدير على العنوان ديال الدرس مثلا، ديال العنوان ديال الفكرة كذا كذا، ومقسم داكشي، انا باقي ما عمرتش. نضا نضا. هو يبدا عليا.